يومية يومية اللي يطوب واللي يطلع واللي يروح ويجي، وانا قاعد خايس بالمنطقة مالتنا يومية. اللي اقضيها نفرات، لو اقضيها ما اعرف. اريد اطلع فد يوم، اريد فد يوم اروح المنطقة بيها خير، او اروح للزوراء متروس الزبل، واطلع شوي لغاد يوم المصطبه اشوف ملاعيب العيد. زين انا شلون؟ بس فهمني، ابقى هيك اني؟ والله حرت. اريد اطلع، اريد اشوف الدول، اريد اشوف اوروبا، وجماعتي كلها طلعت بس انا بقيت. يوميا طالعين، بس انا حظي الفكر قاعد هنا، اللي يطب واللي يطلع بس انا قاعد. الى متى؟ ربي شوف لنا فد حل، شوف لنا بلكي. ها تخيل، تفضل طلعوا. هلا هلا، هذا الحظ، هذا البخت، مو مثل حظي. اهم داني ايه، عيني عيني راح تطلع عليكم من القهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خطية، انضربوا عين، انضربوا عين. وعود هاي وين تركض؟ وقف. وحشون يركض، اللياقة البدنية عنده مو طبيعية ما شاء الله.